السلام عليكم، ان شاء الله راكم ça va، صحتكم لاباس، اموركم بخير. انايا ça va الحمد لله. اليوم ان شاء الله جبت لكم ماكله traditionnelle. هذه الماكلة واسمها المقفول ولا تشيو تشيو. قولوا لي اذا تعرفوها، واذا تعرفوها قولوا لي واش تسميوها في les commentaires، واش تعيطوا لها، واذا ما تعرفوهاش هاكم تعرفتوا عليها معايا. وما تنساوش تجربوها، تخليو لي j'aime و commentaire وبارطاجيو الفيديو. يلا معنا نبداو. Alors بالنسبة les ingrédients، عندنا ثلاث حبات بطاطا يكونوا متوسطين، لوبيا خضراء تكون مقطعه صغيرة، زوج حبات زروديه كبار، حبه لفت تكون كبيرة ولا زوج صغار، حبه جريوات. انايا درت الجريوات اللي spécial الكسكاس، هذيك الجريوات الكبيرة. اذا نتوما ما عندكمش تقدروا ديروا زوج حبات جريوات صغار ولا ثلاثة. بالنسبة les épices، عندنا زوج مغارف فلفل احمر حلو كما راكم تشوفوا، عندنا ربع مغرفه كزبر وثوم، نص مغرفه طماطم conserve، الملح على حساب نتوما واش تحبوا، شوية فلفل احمر حار وشوية تاع فلفل كحل، ما تكثروش وتقدروا ما ديروش الفلفل الكحل. جيبوا un récipient، ديروا فيه الحاجات اللي تطول في الطياب. عندنا زروديه، لوبيا خضراء، جلبانه، زدت انايا شوية بصله ما درتهاش كامل، ودرت ثاني شوية طماطم ثاني ما ديروهاش كامل وتقدروا تستغناو عليها. بالنسبة les épices، درت الملح، فلفل احمر، فلفل احمر اللي ما يحبش الحار يقدر يستغنى عليه، sinon يمد goût هايل. وعندنا ثاني الفلفل الكحل. الفلفل الكحل مش ضروري في هاد la recette، mais انايا بغيت نديرو برك، نتوما تقدروا ما ديروهش. من بعد نخلط كل شيء مع بعضان très très bien، ندخل كلش مع بعضان. راح نزيد لهم شوية زيت زيتون، ما تكثروش، قيس مغرفه هكذاك تاع ماكله. ومن بعد نزيد نخلط كلشي مع بعضان كيما راكم تشوفوا، ونديرو من بعد يفور. بالنسبة لطريقه التفوار تاعو، رايحة نديرو كيما الكسكاس قد قد. رايحة ندير الخضرة هذه تفور، نعدلها bien sûr باش طيب لي كامل كيف كيف كيما راكم تشوفوا. والماء بطبيعة الحال رايح يكون يغلي، ما يكونش بارد باش ما تطولناش فوق الغاز. من بعد نحطو كيما قلت لكم كيما الكسكاس، نخليه يفور. بالنسبة لمدة الطهي، رايحة نخليه هنايا مده نص ساعة باش نزيدلو الحاجات الاخرين. هنايا درت الفلفل الاخضر حار وحلو، درت البطاطا، الجلبانه، اللفت، درتهم في هذاك ال récipient اللي درت فيه المرة الاولى. بالنسبة لي عنده البسباس يقدر يدير البسباس ثاني، انا ما كانش متوفر عندي. حبه الثوم قطعتها كيما راكم تشوفوا. من بعد نكمل les épices اللي بقاو لي نديرهم كامل. بالنسبة للفلفل الاحمر، تقدروا ديروا زوج مغارف اذا كانت ال quantité كبيرة. انا كي عشات quantité صغيرة ما كثرتش. زدت درت زيت الزيتون تقريبا زوج مغارف حتى هن الخضرة كامل تتغلف لي بيه كيما راكم تشوفوا. كاين ناس ما يديروش زيت الزيتون هنايا، mais انا نحب نديرو باش الخضرة تجيني بنينه. من بعد نخلط كل شيء مع بعضان، نحاول ندخل كل شيء مع بعضان ونخلي كلش متجانس كيما راكم تشوفوا. هيا بعد ما تخلطت لي الخضرة مع les épices كيما راكم تشوفوا تجانست كامل، رايحة directement نديرها تفور فوق الخضرة اللي درتها المرة الاولى، ونخليها تقريبا مده 20 دقيقة هكذاك. من بعد رايحة نزيد عليها الكسكاس. شوفوا هنايا الخضرة كيفاش راهي كي حطيتها هنايا تفور. الخضرة كي نخليها تفور لازم نغطي عليها باش تطيب، mais من بعد كي نكون رايحة ندير الكسكاس مانيش رايحة نغطيها باش ما يتعجليش. هنايا بعد ما لحت الخضرة هذيك تفور directement، حكمت الكسكاس تاعي غسلته مليح مليح. نغسلوه مرة واحدة، ما تغسلوش بزاف parce que رايح يتعجن لكم، يشرب لكم الماء بزاف. نغسلوه، رايحة من بعد نقطرو نخليه ينشف لي مليح. من بعد رايحة نخلي الخضرة تاعي تفور 20 دقيقة كيما قلت لكم. شوفوا هنايا راه بدا ينشف لي، نخليه يفور، نخلي الخضرة تاعي تفور 20 دقيقة. من بعد رايحة directement نلوح ذاك الكسكاس يكمل يفور. رايحة نحي المغط تاعي bien sûr كيما قلت لكم، ونخليه يفور مرة واحدة، ما نحيش الكسكاس، نخليه يفور directement. بعد ما يطيب لكم الكسكاس هنايا رايحين نحيو هذيك الخضرة تاعنا والكسكاس، نحطوهم في قصعه. من بعد رايحين نخلطو كلشي مع بعضان. شوفوا هنايا كانت الخضرة طابت لي والكسكاس فار. من بعد رايحين نخلطو كامل الخضرة كيما راكم تشوفوا. انا هنايا خلطتها، ما على باليش وين راح لي المقطع. من بعد نديروا لها زيت الزيتون، نسمغوها حتى تتسمغ لي مليح وتولي لي حبه الكسكاس تبري، وبالصحه والهنا ان شاء الله. وما تنساوش ديروا معاها البيض، انا نحبها مع اللبن. اللي ما يحبش اللبن يقدر ما يشربوش، يقدر ما يشريهاش، mais انا نحبها مع اللبن. تتكل مع البيض المشرشم كيما قلت لكم، ومع الفلفل الاخضر. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، دمتم في رعاية الله وحفظه. سلام.